وين صار خالي؟ الطيارة صار لها ساعة من وصلت من امريكا، والمسافرين كلهم طلعوا وخالي ماكو. يا اخي اصبر، بلكي هسه يبين. اصبر. ادري هلالي هو يبين، وين تباوع فوق؟ ادري انت مو تقول جاي طيران؟ ادري ابو بريص هو تباوع له بالسقوف، غير طيارة ومسافرين. اقول لك بس لا ضحك علينا ويطلع جاي بيوقن وصار ابن هنا. يعني جاي من امريكا بيوقن؟ ولك لو طالع بسنة 2005 هم ما يوصل هسه. الله، ما تتصور ايش قد فرحان، ايش قد فرحان راح اشوف خالي، لان هو الوحيد الباقي بهاي الدنيا. اخ، اكيد جاي وجايب الخير وياه. اقول لك انت ما قلت لي هو ايش قد صار له هناك؟ 50 سنة. 50 سنة؟ ولا خاف هذا ميت ودازين شهادة الوفاة مالته. بعدين تعال اقول لك 50 سنة معناها مسافر قبل لا انت تصير، من يجي شلون راح تعرفه؟ اعرف اخوي، امي الله يرحمها ايش قالت؟ قالت خالك عنده علامة مميزة، شامة بحنج صاحبه. افتهم، يعني خالك جاي يمشي بحنج صاحبه؟ لا، نفس هاي الشامه اللي بحنج صاحبه موجودة بصبع رجله الكبير. معناها شكو مسافر يجي لازم ننزعه. شنو؟ حذاءه ونشوف اصبع رجله. مسافر يجي مسافر. اقول لك بس باع هذا مبين عليه اجنبي. اذا اجنبي عفو عليه، اخوك لبلبان. يلا. انا قوي بالانجليزي. Hey hey hey، hello، how are you، this is، اقول لك شنو خالو بالانجليزي؟ خليني اتذكر. اي ذكر. This is كالو finish. وين كالو؟ قفن يا finish كالو. Excuse me, are there other passengers on the board? I don't think there's not. I'm the last one from this trip. تشريب؟ لا تشريب بالطيارة، ولك هذا يقول أنا آخر مسافر نازل من الطيارة. انت وين راح خالي؟ لو شاملين بمنجنيق هم كان وصل. ايوه خالي الحبيب، امي تسولف لي عنه، تقول شايل بقلبه حنيه ما شايلها بشر، شايل بقلبه وفه ما شايله كلب. يعني امك ما قالت لك خالك ما عنده تليفون واحد يخابره يعرف وين صار؟ عوفنا من التليفون، ماكو علامة ثانية تعرفها غير هاي شو اسمها؟ اكو. امي الله يرحمها قالت خالك قبل لا يسافر داير مني 4 دنانير. يعني افتهم خالك جاي وكاتب الدين على قصته، عوفك من العلامات. اخوي انا متاكد بس يشوفه راح تعرفه من خلال احساسك. احساسي؟ إيه؟ شنو مرضعني قبل واعرفه باحساسي؟ اقول لك بابا هذا الرجال يمكن هو هذا خالك. إيه يمكن هذا يشبه حايطنا، يمكن هو قرايب. بس اقول لك هذا ليش هيك لابس؟ هذا جنسيته من فوق العراقية ومن جوا الامريكية. برخصتك، انت مو خالي كامل؟ انا كامل اي. انت منو؟ انا محمد ابن اختك رسمية. محمد منو؟ رسمية منو؟ بابا انا خابروني وانا هناك، قالوا لي اكو منصب بالوزارة شاغر تعال استلمه. اقول لك حجي اذا هيك مخابرينك زين انت ليش جاي خايف وتتلفت؟ بابا هاي احترازات امنية لحد ما يخلوا لي 6000 واحد حماية. حمت عيني عليه خالي، عايف في امريكا وجاي يخدم الشعب. ولك يا شعب، اذا هو هسه هنا وطق عليك التشينك تريد هذا يخدم شعب؟ ها؟ كم مشينا لامريكا؟